بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن سار على دربه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، هناك الكثير من الهيئات في باكستان التي تكافح مرض البولو الذي انتشر كثيرا في أفغانستان وفي الباكستان. لذلك هناك علاج لهذا المرض، وعلى الأمة الإسلامية وعلى الناس أن يقوموا بأخذ العقار والنقاط القطرات البولو التي تعالج هذا المرض الذي يسبب إعاقة في الأرجل أو الأيدي. ويجب أن يكون هناك علاج لأولادنا، وأن هناك هذا العلاج ليس فيه حرمة شرعية، بل حث الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم الأخذ بالأسباب وأخذ العلاج حتى تكون هذا المجتمع صحيحا صحيا وصحيحا إن شاء الله في أولاده والذين سيحملون الرسالة من بعد الآباء. فبارك الله كل من سعى لعلاج أبنائه وأخذ هذا الدواء والعلاج في باكستان، وساعد هذه الجمعيات في مكافحة هذا المرض.